لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أجرني في مصيبتي وخلفني خيرا منها. المهم الإخوان، السلام عليكم. أنتما تسرقت 35 ديال النحل، نواحي جرف الملحة، ها بلاصتها، هي بقات بلاصتها راه باينة ساهلة تحسب. من قلبنا راه فين كيبان الزيتون الصغير، تما كاين الطريق الكبيرة، بقينا مدخلين الطوموبيل في هاد البلاد هادي وتيهزو من هنا وتيخرجوا للزرب وتيقطعوا الواد الصغير، خرجوا لداك الجهة. نحل نواحي جرف الملحة، نتوما اللي بانلو. المهم كاين des signes اللي شوية باينين، علامات اللي باينين، كاين فيهم ب les trappes ديال تركيا، كاين واحد تكون فيهم شي 8 هكا، ما عنديش الحساب بالضبط. كاين فيهم اللي مكتوبة فيهم IP، كاين اللي مطبوعة فيهم بحال هكا، ها هي ابراهيم كوب اغراف الريف، مطبوعة فيهم بحال هكا، يعني يمكن تلقاوها بالليموني، كاين اللي غتلقاها بالكحل بحال هكاك بحال هادي. المهم هادي خلاصة، تلقاو اللي بانوا له فشي بلاصة يعلم شي حد من العائلة ديال الفريش، اي واحد كيعرف شي حد من العائلة ديال الفريش ولقى صندوق بهاد العلامات هادو يعلم. وكاين علامات اخرين في داك الصندوق ما غنقولهمش، نخليهم فهمتيني باش ما يغيروهمش ولا شي حاجة. كاين علامات اللي ما يقدوش هما يعيقوا بهم، وانا عارفهم في الصندوق ديالي. ها منين تهزت. النحل تحط الجمعة، دابا اليوم 1 في الشهر، في شهر 2 2024، اليوم راه الجمعة، الحد النحل تحط الجمعة بالليل، donc سيمانة. طليت عليه انا 2 الصباح، 2 في نص النهار هكاك، 12 الوحدة كان باقي هنا النحل، يا donc يا اما 2 يا اما 3 يا اما 4. انا راه جيت البارح بالليل مع شي 10 د الليل، جيت نخدم في النحل لقيته ما كاينش، يعني النحل يا اما تسرق 2 ولا 3 نهار الماتش ديال المنتخب مع جنوب افريقيا، ولا 4. وهذيك الطريق اللي تما راه غالبا يا اما طالع جهة القرية دبا محمد، يا اما غادي جهة خنيشات ومكناسو، راه كيبان لك كاميو دايز فين كاين الطريق. الله يخلف ما ضاع.